اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد على نعمة إدراك شهر رمضان. اللهم أهل علينا رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك. اللهم اجعل صيامنا مقبولا وذنبنا مغفورا وسعينا مشكورا. اللهم إنا نسألك المغفرة والرضوان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. إلهنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره وأحسن عمله وألبسه لباس الصحة والعافية. اللهم ومن كان من والدينا ميتا رهين قبره، اللهم فأنزل عليه في هذه الليالي المباركة من شآبي بالرضوان. اللهم اجعله في قبره مطمئنا، اللهم افسح له في قبره مد بصره. اللهم اجمعنا ووالدينا وأولادنا والمسلمين على سرر متقابلين في جناتك جنات النعيم. اللهم أعز دينك وأظهر كلمتك وانشر علم التوحيد والسنة في كل مكان. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصلح اللهم الأئمة وولاة الأمور، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق أولي أمرنا لنصرة الدين ورفعة المسلمين، ووفقه وولي عهده إلى ما فيه صلاح العباد والبلاد. يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم أنزل الأمن والإيمان والسلم والسلام على بلاد الإسلام. اللهم أنزل عليها أمنك وأمانك يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ حدودنا وانصر جنودنا واحرس ثغورنا وتقبل شهداءنا وتقبل شهداءنا. اللهم واجعلهم في عداد الشهداء الأبرار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت له زلله وإجرامه. إلهنا وسيدنا
سيدنا ومولانا، يا غافر الزلات، يا مقيل العثرات، يا مجيب الدعوات، يا مغيث اللهفات. نسألك إلهنا وأنت بنا راحم أن تنزل علينا رضوانك. اللهم أنزل علينا رضوانك وحطنا بسترك وعافيتك ومغفرتك يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد من عبادك فيها شيئا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم، وأنت علام الغيوب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.